ولم يكن أدل على قرب وقوع الواقعة من جملة باتت على كل شفة ولسان في الصين: استعد واتبع الأوامر وقاتل. مع هدير طائرات حربية يصم الآذان، بينما أعين العالم معلقة بطائرة واحدة هبوطها قد يغير شكل الكوكب الذي نعرفه. منذ انطلقت الطائرة والملايين يتتبعون حركتها في الجو، وما إن دخلت الأجواء حتى كاد العالم يرسم في مخيلته تاريخ ما قبل الطائرة التي انحرفت عن المضيق، فانحرفت القلوب معها قبل أن تعود لمسارها وتتجه مباشرة لتهبط في مطار تايبي في تايوان. وعلى متنها رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي، وملايين الأعين على اتساع الأرض تراقبها وهي تترجل من طائرتها تختال وكأنها في ربيع العمر. كل هذا لأن الصين التي أرغت وأزبدت وتوعدت حينا بإسقاط الطائرة وتارة بتنفيذ ضربات لمطار تايبي، إضافة لبث معلومات عن وجود قنابل في المطار ستنفجر فور وصول الطائرة لتجعلها أثرا بعد عين. فلم تفعل بكين ما توعدت به واشنطن من ويل وثبور، مع تجرؤ بيلوسي على زيارة تايوان التي تعتبرها الصين جزءا متمردا منها، بينما تدعمها واشنطن في هذا التمرد حتى النهاية. لكن هل حقا صمتت الصين عن إهانة طائرة بيلوسي، أم سيأتي ما هو أعظم في ظل تحركات عسكرية لا تخطئها عين بأنها باتجاه الحرب، بالتزامن مع موقف روسي صارم يضع موسكو أيضا في قلب عاصفة جديدة، طائرة قد تفجر العالم. رغم تحذيرات الصين باستهدافها وإسقاطها، لم تتراجع بيلوسي عن زيارة تايوان، وحذرت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نفسها لأسوأ السيناريوهات عبر مرافقة سرب مقاتلات أمريكية من طراز F-15 لطائرتها، بالتزامن مع عبور المقاتلات الصينية سوخي 35 المضيق محلقة من محافظة فوجيان باتجاه تايوان، ما بدا وكأنه تحرك لملاقاة المقاتلات الأمريكية في معركة جوية. وقد تعززت هذه الفرضية حينها مع فرض بكين حظرا جويا على الطائرات المدنية، إضافة لإطلاق تهديد واضح وصريح بأنها الطائرات التي ستنتهك حظر الطيران في مجال تايوان الجوي قد يتم إسقاطها. وفي الطرف الآخر فعلت تايوان منظومة الدفاع الجوي في مطار تايبي، كما تم إعلان حالة الطوارئ في كل البلاد، إلا أن كل هذا لم يمنع بيلوسي من التعهد في أول تصريح لها من تايوان باستمرار دعم واشنطن لتايبي، وهو الأمر الذي أكده البيت الأبيض عندما قال إن تهديدات الصين لن تخيف أمريكا، مع اعتبار زيارة بيلوسي إلى تايوان لا تهدد سيادة الصين. وقد ذهبت أمريكا بالأمر لأبعد من ذلك، مع إعطاء الزيارة تغطية خاصة وتوثيقا لكل تحرك لبيلوسي، التي اجتمعت على مائدة واحدة مع رئيسة تايوان بعد يوم واحد من وصولها، لتعيد تأكيد الالتزام الأمريكي الثابت حيال الجزيرة. الصين لم ينتهي الأمر بعد. في وقت بدأت تقارير إعلامية تشير إلى كسر أمريكا هيبة الصين بعد الإصرار على زيارة بيلوسي رغم مكالمة هاتفية طويلة جمعت الرئيسين الأمريكي جو بايدن والصيني لنزع فتيل الأزمة قبل الزيارة، إلا أن الصين ما زالت تصر على أن ردها لم يأتي وأن الأمر لم ينتهي، وهو أمر اتضح بعد تغريدة استفزت السفير الصيني في باكستان بسؤاله أين الرد الصيني، ليجيب انتظر وسترى. ولم يكن رد السفير منزوعا من سياق تصريحات صينية أكثر حزما، عندما أعلنت الصين أنها مضطرة للتصرف دفاعا عن النفس مع حشد جيوشها حول تايوان هي مواقع محتملة لأي غزو، وتنفيذ تدريبات بالذخيرة الحية في 6 مناطق حول تايوان، قبل أن تتعهد الصين صراحة بشن عمليات عسكرية ردا على زيارة بيلوسي. كما أن بكين اعتبرت أن أي إجراءات مضادة ستكون ردا مبررا وضروريا على سلوك واشنطن، والأمر تعدى التهديدات الصينية ليدخل محور حلفاء بكين على الخط، فهذه روسيا تتعهد بالوقوف المطلق مع الصين
فيما اعتبرت إيران زيارة بيلوسي استفزازا أمريكيا أحاديا، ما ينبئ باصطفاف للحلفاء في كلا الاتجاهين، خاصة مع تجهيز أمريكا بالفعل لرد فعل صيني يقوم على الهجوم على تايوان، حيث تمركزت 4 سفن حربية أمريكية بينها حاملة طائرات هي رونالد ريغان التي عبرت بحر الصين الجنوبي واستقرت في بحر الفلبين شرق تايوان والفلبين وجنوب اليابان. كما تدل كل المؤشرات على نشاط عسكري ينبئ بمواجهة قد تنفجر بأي وقت، وعلى رأسها تحليق الطائرات الصينية قرب خط الوسط، وهو ممر مائي ذو حساسية شديدة للصين وتايوان، حيث لمسته طائرات الصين مرارا بينما بقيت طائرات تايوان بحالة تأهب، بانتظار رد الفعل الصيني بين خيارين: إما الاستمرار بالتنديد ومحاصرة تايوان وفرض عقوبات تجارية عليها، أو الذهاب إلى حرب ستطال تداعياتها كل الأرض وسيكون سببها طائرة بيلوسي.